يا أما بيشتغل تقني وقانوني وقضائي ووحدة معايير وشفافية ووضوح، أو القضاء يشوف قاضي تاني يكمل مسار التحقيق. اسمع صوت العدالة، وإلا فالويل كل الويل لقاضي الأرض من قاضي السماء. طب بس سؤال، ليه ما بيقول ليش تر؟ لأنه ما عنده شيء. اضرب اضرب يا بيطار، اضرب اضرب يا بيطار، نحنا معك مهما صار، نحنا معك مهما صار.